بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. ومرحبا بكم في قناتي اليسر والمجد فور فريند، وويلكم باك. رجعنا لكم مرة أخرى بعد غياب طويل وسنين طويلة، يمكن سنتين أنا غايب من التسجيلات فيديوهات، على أمل أن القناة تتطور يوم من الأيام. المهم، موضوعنا اليوم عايزين نتكلم عن جزء من مسلسلات رمضان وتصنيفنا للمسلسلات حقت رمضان بصفة عامة. نتكلم اليوم على 25 مسلسل أنا كنت شاهدتهم. في مسلسلات يعني شاهدتها كلها، وفي مسلسلات ما كملتها لكن كنت بكمل جزء منها. نتكلم اليوم على 25 مسلسل. أول مسلسل هنتكلم عليه مسلسل جودر. مسلسل جودر بطولة ياسر جلال، هو 15 حلقة تم عرضه في نص رمضان. هو بيتكلم عن قصة ألف ليلة وليلة. زمان ذكرنا بالسبعينات والثمانينات والتسعينات، والمسلسل عرض في نص رمضان بطولة ياسر جلال. يعني بيجيب لك الشهريار وشهرزاد والسياف، ذاك اللي بيقولوا له اقطع الراس يا بلال ولا يا سلال. وجودر صراحة جابوا القصة انه جودر اتولد وفيه هو اللي يفك السحر وما يفك السحر، والشياطين عايزين يتلموا عليه والناس الأشرار عشان يفك السحر. والجرافيكس والكمبيوتر ممتازة للمسلسل. هو عرض في نص رمضان وحيعرض منه جزء تاني الله أعلم في النص الجاي من رمضان ولا متى. المهم، تصنيفي للمسلسل هو صراحة 10/10، ويستاهل عشان الكمبيوتر والجرافيكس بتاعته. المسلسل الثاني مسلسل بقينا 2، بطولة أشرف عبد الباقي. هو المسلسل يصنف مسلسل كوميدي نوعا ما، وكأي مسلسل 2 بيحصل معهم خلاف وبتصهر حاجات في النص، وداك بيحب واحدة وديك هو يعني الزوجة بتحب واحدة والزوج بيحب واحدة، وفي الآخر بيرجعوا لبعض عشان أولاده وعشان هو بيحبها، و25 سنة، وبتحصل المواقف الكوميدية في النص. في الآخر بيرجع عليها، لكن هم عاملينها بشكل كوميدي، وجايبين الراجل العجوز عامل نفسه يحبيه وفي زمن العولمة، وبرضه يحبيه باستغلال، عايز يشوف النسوان اللي عندهم فلوس أو شقة ويتزوجهم، وصاحبه اللي يتشاكل مع مرته، وكاتب اسم صاحبته في الشغل باسم راجل، وبرضه بيحصل خلاف لكن ما بيطلق وبيرجع عليها، والعصبية اللي بتحصل في النص، وبنتهم اللي بتتأثر، والأب اللي بيكذبوا عليه. يعني دراما طويلة لكن سريعة وكوميدية. صراحة أنا عجبني المسلسل، بديه 6/10، و15 حلقة عرضت في نص رمضان. المسلسل الثالث مسلسل كوبرا، بطولة محمد إمام ولد عادل إمام. تدور أحداث القصة هي الشغل الكلام المعتاد، المظلوم اللي اتسجن وتورط وبيطلع عشان يبقى شريف، ويلقى الأشرار بيلقوه تاني يقولوا له ترجع للشر وتعمل آخر عملية ونديك فلوس، ويقوموا يخطفوا أخوه، وأمه تموت، وصاحبه كوبرا صاحبه كزبرة، ويقعد يسافر من مدينة لمدينة، ومشى لبنان، وفي الآخر البوليس يمسكه ويطلع لما يرجع مصر عايز يرجع حقه، وفي الآخر يقتل شخرور العمل له ده. يعني صراحة المسلسل كويس، هو كوميدي وجاد في نفس الوقت.
ماخذ ولد محمد إمام، ماخذ طبل عادل إمام. وفي آخر المسلسل تظهر مي عز الدين ويذكرونا بمسلسل دلع بنات في 2014. أنا بدي تصنيف للمسلسل ده بصراحة 7/10، يستاهل 7/10. وما عارفين حيعمل الجزء الثاني مع مي عز الدين السنة الجاية ولا لا. المسلسل الرابع مسلسل برضو مكون من 15 حلقة، عرض في نص رمضان، عملوه اسمه مليحة. عملوه بخصوص غزوة العدو على غزة، يعني العدوان على غزة من إسرائيل. صراحة المسلسل جايبينه مقتبس من سنة 2012، وجايبينه الضابط اللي بيمشي يدافع عن الحق في سيناء، ومليحة اللي بتجي من فلسطين هي وأمها وأبوها بيموت في انفجار وبيكون مصاب، وأمها بعدين بتموت أو بتصاب، وبيقتلوا شيخ القبيلة، بيقتلوا ولده، وبيجيبوا لك أحداث غزة والحاصل. المهم مسلسل صراحة أنا بديه 1/10، لأنه لا فيه قصة زي الناس ولا فيه أي حاجة. والأمة المصرية اللي ما عايزة ولدها يمشي كندا، وولدها في الحرب بتقلق عليه وطلاق. المهم المسلسل ياخد 1/10. مسلسل رحيل بتاع من بطولة ياسمين عبد العزيز، ده مسلسل من أوله لآخره ياسمين عاملة مكياج فوق الأوفر، وتخش السجن وبالمكياج، تطلع من السجن بالمكياج، وما جا عارفين انها اتسجنت كم سنة. والقصة بتدور أحداثها إنه أبوها كان تاجر خشب ومنافس مع أحمد بدير، وأحمد بدير بيموت من أول حلقة، وأحمد بدير بيخلف ولد من مرته اللي أعطته الفلوس، وبعدين ولده عايز يحتل على كل الفلوس، ولد الثاني من راجل الأول بيقوم بيبعد المرة. يعني مسلسل عبيط وأهبل وما منه أي قصة. ورحيل ما عارفين إنها أصلا بيحتموا إنها اتقتلت واتسجنت كم سنة ما عارفين، والمعامل بيحبها الحمار، وفي الآخر ما تتزوجوا. وولد أحمد بدير اللي توفى برضه بيحب رحيل، يقول لك أنا أعمل أي حاجة عشانك أنت. صراحة تصنيف المسلسل ده 0/10، لأنه ما فيه قصة زي الناس، وأحداث وماشي ببطء وهبل وعبط. 0/10 يا رحيل. ياسمين عبد العزيز تسوي مسلسلات زي الناس. المسلسل رقم 6 فراولة. يعني لكريم ده ايش اللي قاعد تعمل فيه ده؟ هو مسلسل كوميدي، لكن كوميديا عبيطة وهبلة، وبتجيب لك واحد صيني عنده أحجار كريمة وهي بقت المندوبة. يعني كوميديا ما حلوة وهبالة وعبط. صراحة المسلسل ده كان مكون من 15 حلقة وعرض في نص رمضان. أنا بديه، هو فيه بعض اللقطات الكوميدية شوية، وفي الآخر بيلقوا الحجر ويسجنوها وأبوها بيتسجن بداله، وفي الآخر عادة تنصب على واحد هندي يقول لها اشتغلوا في البيتكوين. تصنيف المسلسل 3/10، ولا سهل غير 3/10. المسلسل الثامن الكبير قوي، الموسم الثالث. ايه يا كبير، كوميديتك السنة دي مرة سخيفة شديد. اي نعم اخذ 15 حلقة و30 حلقة، اتحسنت الكوميديا شوية، لكن يا كبير مفروض انت تشتغل على نفسك اكتر وتعمل كوميديا اكتر من كده. انا والافيهات اللي ما لها اي معنى
صراحة المسلسل برضو ياخد 5 من 10. وعشان قصصه حتى يعني بيدخلوا إفيهات وقصص في النص وحاجات من الحياة ومشاهير على شكل كوميدي، لكن ما أبدعوا زي موسم السادس. فالمسلسل ياخد 6 من 10. 6 من 10 هاي. مسلسل خالد نور وولد محمود عبد العزيز هو مسلسل كوميدي يصنف 15 حلقة، وهي قصة جديدة. يعني بيجيبوا الشيكو السمين بيركبوا له من ولد محمود عبد العزيز، يعني كان عمل انفجار في المفاعل النووي وذاك عنده، والولد شيكو كان حصل له حادث واخذوا جزء من الولد الصغير وخدوه في شيكو. شيكو يبتدي ذكرياته تجيه لوائل نور وهو اسمه مراد أظن، وتحصل أحداث في النص، لكن أحداث ركيكة شوية وبطيئة. تصنيف المسلسل ده أنا بديه برضو 5 من 10. هو أضحكني شوية يعني بديه 5 من 10. مع عمر الصباح مفتاح الجنة وأنا اللي بدخل الجنة، وحتى أوهمه ولده صاحبه وقال له أنت ما قلت الروحانيات تترفع، وولده ترفع لفوق. يعني تصنيف المسلسل بقصة ومرته اللي ماتت وقتلوها، ولد المات وفضل ده وهو في الآخر بقى مجنون، وجايبينه أصلا حتى أبدي الأوامر وحتى تأثر لما مات ده. وأحمد عيد أبدع في المسلسل جدا. يعني أنا أدي تصنيف للمسلسل ده 9 من 10، لأن القصة كان فيها ركوك شوية، لكن التصوير والده 100%. وما ننسى برضو الشاعر صاحبه الجزارو واللي كان حيسجنوه، والمات صاحبه الأصع اللي كان معاه عمر الخيام الشاعر الشهير، وياسين اللي دخل القلعة وطلع من القلعة وقتلوه بدون أي سبب. المهم الحشاشين ياخد 9 من 10. مسلسل رقم 12 مسلسل تل الراهب، بطولة محمد رياض اللي مثل مع الحاج متولي. صراحة هي القصة ملخبطة كلها، انه في كنز تحت بيت، والكنز ده فيه اللعنة، وقالوا التعويذة بتاعت اللعنة، والثلاثة ولا الأربعة اللي أخذوا الكنز غنوا، وبعدين ابتدت تحصل لهم تعويذات، وابتدوا فيهم ناس ماتوا ويقتلوا في بعض. وصراحة تمثيل أيتن عامر 100% في المسلسل. أنا صراحة عشان بحب أيتن عامر. مسلسل مكون من 30 حلقة لكن ركيك، وقصة بطيئة جدا جدا، ويعني بيجيب لك أحداث في النص بتحصل كده ما بتعرفها. يعني حتى الكتابة ما 100%. أنا شد المسلسل. أنا بصراحة بدي المسلسل ده تقريبا 6 من 10 ما يفوته. مسلسل رقم 13 قلعة الحجر، برضو محمد رياض. جايبين الصعيد المتأمر ما بيتخلى عن العادات حقت الصعايدة، انه الصعايدة الاهل يتزوجوا من بعض وما يتزوجوا من الفلاحين، ويكسروا القاعدة دي ويمشوا يقتلوه، وبعدين ياخدوا بالتار. والعمدة اللي جايبينه مزواج من نسوان كتار وبيحب الحرام وبيتاجر في السلاح، وبيجيبوا بتموت بناته الاثنين ومرته، ويتزوج وبنته الغيورة واخته اللي بتغار منه، وابن عمه اللي بيغار منه واللي بيزوج. وفي الاخر مرته بتموت الجديدة مع اولاده، وبيقول لك في جزء تاني. صراحة تصنيفي للمسلسل حق قلعة الحجر ولده والصعيد اللي بيمشي بيقرا حاجة في المختبرات الطبية،
وبيحب واحدة وبيتزوجها وبياخدوا ولده بسبب العادات والتقاليد. المسلسل ياخد 5 من 10 بس لا غير. ده مسلسل رقم 13. صيد العقارب، بطولة غادة عبد الرازق. أنا بحب غادة عبد الرازق جدا جدا. صراحة المسلسل في الأول هو 30 حلقة، كانت الأحداث ركيكة وما معروفة، والمسلسل بيدور في قصته حول عيلتين، اتنين كانوا بيشتغلوا مع بعض عمال من هم صغار، وكبروا مع بعض وعملوا تجارات، وبعدين أولادهم اتزوجوا من بعض، وبعدين حصلت معهم مشاكل، إنه ولد ده قتل ده بسبب ده كان بيتاجر في المخدرات فقتله، وبعد ده بتحصل ال الموت. عايزين يخبوا ولدهم، وداك بيموت ولده، وعنده ولدين الاثنين بيموتوا، والتاني الصعيدي اللي غادة عبد الرازق بتبدأ تنتقم وبتجيب بودي جاردات، وهي جايبينها بتصيد في العقارب، يعني بمعنى صح جايبينها قاعدة تصيد في البشر، واخوها بيموت ومسلسل فيه واو حبيبة من الراجل الثاني، واللي بيصور ده اللي عايز ينتقم منهم. صراحة تصنيف المسلسل أنا أصنفه 7 من 10. أنا ما تابعت الحلقة الأخيرة، لكن المسلسل بس ياخذ 7 من 10. والقصة يعني برضو عادية لكن بطريقة تانية، وهذا ممكن تعمل أحسن من كده. مسلسل رقم 15، مسلسل عبيط وأهبل ب100 راجل لسمية الخشاب. صراحة المسلسل أهبل وعبيط، تصنيفه 0 من 10 ولا سالب 2 من 10. قصة عبيطة وقصة هبلة وما في أي حاجة، مجرد واحدة أبوها وأخوه كانوا شغالين في الميكروباصات المواقف، والأبو يموت ويجيبوا أخوه كعب وبنات وأولاده كعبين، وهي عايزة تنتقم بأي طريقة ما، وتمشي الواحد تاجر سلاح وتستفزه، وبعدين تدخل هي السجن وتتسجن، وبعد ما تتسجن تتعرف على واحدة وتطلعها من السجن، بعدين يعملوا شهادة وفاة مضروبة الاثنين. صراحة وبعدين الزوجة يموت لا وتتزوج المرأة ده عشان ديك عندها سرطان، وفي الآخر حبيب الجو ضمولها يجي ويجيبوا لك إنه قتله. مسلسل ركيك ومسلسل أهبل، وأنا ما أعرف كيف تابعته. المهم أنا بدي المسلسل ده سالب 2 من 10، ما عايز أتكلم فيه كتير. مسلسل بيت الرفاعي، المسلسل رقم 16. مسلسل بطل اللاعب اللي كان بيلعب كورة ده ماجد المصري ولا ما أعرف بيقولوا له أمير كرارة. المسلسل ده مسلسل أهبل وقصة أهبلة ونفس القصة، اثنين بيشتغلوا في السلاح كانوا، وواحد مات وده قتله، والأمير كرارة هارب طول المسلسل وما بيمسكوه إلا في آخر المسلسل آخر حلقات، وبعدين يجي مع ولد عمته كان بيتزوج، في الآخر يطلعوه براء وولد عمته يخش السجن. المسلسل ده ياخد سالب 3 من 10. ما عجبني، 0 0 0 0 0. ده المسلسل رقم 16. مسلسل رقم 17 سكوتشات، ما حتكلم عليه كتير. مسلسل حق بيومي فؤاد، هو عبارة عن زول بيتكلم لك عن الكوميديا بطريقة ظريفة، يعني بس بيجيبوا سكتشات، يعني 10 دقايق بيصور موقف مع واحد وخلاص. تصنيف المسلسل 2 من 10 ككوميديا. مسلسل رقم 18، المسلسل صراحة هو يستاهل، هو كان مكون من 15 حلقة، مسلسل بابا جان. مسلسل صراحة الممثل أبو حفيظة، الممثل ده صراحة مبدع جدا جدا جدا. فكرة المسلسل حلوة وجميلة، وأدى رسائل حلوة للأبهات والتربية، وهو طبعا يعني بيشتغل نظام إنه أبو مؤجر
وبيحل مشاكل وبيمر بمواقف كوميدية. المسلسل كان ممكن يكون 30 حلقة وأعمق. صراحة المسلسل ما فيه أي ركاكة، والمسلسل ممتاز جدا جدا. وغير التصوير غير بالقصة، وصاحبه المستهبل في الآخر بتزوج بتاعت الملجأ، وهو في الآخر ومرته اللي بتفتكره بيخونه. المهم، مسلسل أدى رسالة حلوة وممتازة في رمضان، و15 حلقة، وكان ممكن يكون 30 حلقة. أنا بدي المسلسل ده بتقول بكل صراحة بديه 9 من 10، ما عايز اديه 10 من 10. مسلسل رقم 19 كامل العدد، وده الجزء الثاني من مسلسل كامل العدد. أنا بس تابعت عشان إسعاد يونس لا غير. والمسلسل عبارة عن 2 متزوجين، هو الجزء الثاني. هي كانت أبو كان مطلق والمرة كانت مطلقة وعندهم أولاد، وتزوجوا بعض وأولادهم يتعايشوا مع بعض، وبعدين بتمر بالأحداث والقصص اللي بتمر في المسلسل. المسلسل كان مكون من 15 حلقة، وبيجيب المشاكل اللي بيواجهوها الأطفال الأولاد بين بعض في السن التينيجرز الصغار، وكيف حلوا المشاكل، وهم كيف اتنصب عليهم في اليوتيوب. تصنيف المسلسل 6 من 10. ما أعرف حيعمل جزء تاني ولا ده. مسلسل رقم 20، مسلسل عتبات البهجة. الكبير الفنان يحيى الفخراني. يكفي بس انه يحيى الفخراني بس يطلع ويتكلم. مسلسل مكون من 15 حلقة. يحيى الفخراني طلته بس لوحدة هي بالدنيا زي ما بيقولوا. انا شفت المسلسل من 15 حلقة. القصة والأحداث بتدور حول جد ولده مات ومرته وخلف ولد وبنت، وهو رباهم جدهم، وبيجيبوا المواقف اللي بيمروا عليها والأخلاق، وكيف الجيل إنه يعني لسه متمسك بالماضي وما مقتنع بالأفكار حقت الجيل الجديد، وفي الآخر بيقتنع بأفكار الجيل الجديد. وكل جيل بيجيله، يعني جيل أم كلثوم لوحده والجيل الجديد لوحده. يعني مسلسل ظريف نوعا ما. تصنيف المسلسل يعني هو 15 حلقة، كان ممكن يتطول، لكن جاء واضح إنه صحة يحيى الفخراني كبر وما بقى زي زمان. أنا أدي المسلسل ده بدون ظلم، يعني حتى لو يحيى الفخراني فيه 7 من 10. قصته ما بطالة بصراحة. مسلسل بعد النهاية، مسلسل أهبل. ومثلت ديك الممثل قبل كده إنجي مع محمد رياض. مسلسل عبيط وأهبل بعد النهاية، ما عنده أي قصة واضحة، بس قصته عبارة عن واحدة جات من أمريكا، وراجلها شغال مهندس، عنده شركة، و... وبيتزوج على مرته وبيطلق مرته. وفي الآخر مرته بيحكم عليها إن هي تتسجن عشان هي اللي قتلت مرة الزول ده. وبعدين بالآخر في الأدلة بتقول لهم أنا ما قتلته وما سويته. وفي الآخر داك صاحبه بيرسل واحدة عشان تقتله، وداك بتخبى في السرير ويصور جريمة القتل، وأصلا إنجي دي بتكون قتلته أصلا وهي ما بتقول. والمحامي اللي طلع الحكم في الآخر يعني من قاضي بيبقى محامي ويطلعها براءة. وبعدين بيصر الفيديو تاني تتسجن. بعدين بيجيبوا البواب وصاحب الشركة وديل كلهم بيتسجنوا. في الآخر ما بيجيب لك الحكم. يعني المسلسل مكون من 15 حلقة. تصنيف المسلسل 1 من 10 بس لا غير. مسلسل 17 21 لا ولا 22 نعمل الافوكاتو. انا بصراحه المسلسل ده ما تابعته، كنت منه حلقات كثيره، اللي هو عباره عن البطله محاميه وفي المحاماه وبيجيبنا كانها ماتت واتدفنت وطلعت. مسلسل ركيك وما حلو، وبتحب رجل اعمال وبتكون حامل من الراجل الماء بتطيقه. صراحه تصنيف المسلسل ده انا ما عجبني، بديه 2 من 10 نعمل افوكاتو. والناس بيقولوا ادوه تصنيف عالي، لكن انا ما عجبني ده التصنيف اللي بيستاهله. نيجي للمسلسل لانشون بوكس.
مسلسل 23 مسلسل مستوحى من قصة أمريكية، واضح الكلام دي. قصة المسلسل بتدور حول ثلاثة نسوان، واحدة عندها متزوجة وراجلها بيخونة، والثانية مطلقة وعندها ولد، والثالثة متزوجة وعندها بنت وبنتها عيانة. وبعدين بتدور أحداث المسلسل إنهم يعني المعيشة ما بتكفيهم الفلوس، فبيضطروا بيعملوا زي نظام عصابة ويسرقوا أول حاجة السوبر ماركت الشغالة فيهم صاحبتهم اللي في السوبر ماركت، ويلبسوا القناع. وبعدين الشخص اللي سرقوه يجي يرجع لهم مرة تانية، يقول لهم لازم ترجعوا الفلوس أو تشتغلوا معاي في ال يعني في الجرائم، ويدوهم فلوس مزورة، وتبدأ تدوسر الأحداث، ويسرقوا ويعملوا غسيل أموال، يشتروا البضاعة ويرجعوها من المحلات، نظام ترجع لهم فلوس جديدة وفي الآخر بيستفز الشخص الشغالة و... والبوليس اللي بيجري وراهم، والراجل اللي بيقتلوه شغال في السوبر ماركت وبيكون ما مات أصلا، وديك المرة اللي استفزتهم وبتكون دفنت راجلها. تصنيف المسلسل زيرو، يعني لا ما زيرو، ياخد 4/10 المسلسل. وحتى نهايته نهاية ركيكة بصراحة. المسلسل بياخد النهاية بتاعت المسلسل نهاية ركيكة جدا جدا، ما معروف في الآخر، بس صار لها الشخص اللي قتلته إنه ما مات، إنه ذاك وداه المستشفى، وظهر لها تاني عايز يرجع للإجرام. يعني بمعنى صح خلوا النهاية مفتوحة. المسلسل رقم 24 صراحة، واللي بياخد 10/10، واللي أنا بعتبره المسلسل الأول في رمضان بالنسبة لي، مسلسل أشغال شاقة. كوميديا ما لها حدود، كوميديا مكتوبة بإحكام، كوميديا ممتازة جدا جدا جدا، وعربي. الممثل دول عربي، وأبو نظارات اللي كانوا بيمثلوا الثلاثة مع بعض، وقالوا حيعملوا الجزء الثاني صراحة، ومعهم هند صبري ولا اسمها منو. المسلسل الكوميديا 100%، الكتابة 100%، ما في أي ركاك. المسلسل قصته بتدور حول اتنين متزوجين بيخلفوا، والأم مسيطرة على الولد، وبتقول له ما تجيب شغالة، وبعد كده بيجيبوا شغالة، وبيجيبوا الأحداث اللي بتحدث مع كل شغالة شنو. يعني المسلسل أبدع في الكوميديا جدا جدا، والدكتور وعربي عربي صراحة، أنا أشهد له إنه حيبقى حاجة رهيبة في المستقبل. أنا أدي تصنيف المسلسل ده 10/10، وسووا منه جزء تاني، لكن ما تعملوا لنا مشكلة أحمد مكي زي الكبير في الكبير قوي. عايزكم تمشوا بده وتكتبوا القصة بتأني. مسلسل بياخد 100%، وكوميديا 100%، وأنا أضحكني كله، وأنا بدي المسلسل ده 100%، والقصص والأحداث. المسلسل 25 مسلسل لحظة غضب، أنا ما تابعته كده. مسلسل بيجيب واحدة بتحب زوجها وقتلت قبل كده وتعرضت لمواقف كثيرة ودخلت في موالات وده. مسلسل صراحة بياخد 1/10. آخر برنامج نتكلم عليه برنامج رامز جلال. يا رامز جلال، أنت السنة دي صراحة أبدعت، وغيرت من الأفكار السلبية بتاعتك كلها، انك انت بتتخفى عن الفنان وبتتصرف، لكن المرة دي بتجمع فنانين وبتدخلهم في مواقف يعني صعبة مع بعض، الاثنين اللي بتلاقوا مع بعض. يعني انا برنامجك السنة دي ياخد 10/10، ما في كلام. والخلافات اللي بين الفنانين بتحاول يعني زي ما يقولوا تلمها وبتجيبها في شكل كوميدي، ياخد 10/10. حسن يتكلم على أحسن 10 مسلسلات في رأيي السنة دي اللي أنا شفتها. في مسلسلات تانية أنا ما شفتها بتكلم عنها، حق مشروع، مسلسل المعلم، مسلسل المداح، أنا ما تابعتها، لكن قالوا تصنيفها عالي. وحق مشروع
واخر لحظة بتاع ياسر جلال، ولا اسمه منو ده، ياسين عبد العزيز، ولا ياسر. المهم في مسلسلات كثيرة انا ما شفتها. حق مشروع، معلم، المداح، آه، بتاع 24 ساعة، ومسلسل لقطة اللي بيقولوا عليه بتاع الأولاد اسمه لقطة ده، وحق مشروع، ومسلسل المحارب اللي ما أعرف عنه حاجة ولا تكلموا عنه، اللي هو ولد سمير، اللي متزوج بنت سمير غانم، وحق مشروع. وفي مسلسلات حاجة، في مسلسل حاجة اسمه مجهول أنا برضه ما شفته. يعني في مسلسلات كثيرة ما شفتها. كان اتكلمت عن 25 مسلسل شفتها، وحسب قلت لكم المسلسلات اللي أصلا قالوا الناس إنها حلوة لكن أنا ما شفتها، اللي هي المداح، وحق مشروع. المعلم أنا ما شفته، لكن في ناس قالوا كويس، ناس قالوا ما كويس، لكن نفس القصة قالوا. المهم في مسلسلات كثير، ومسلسل المحارب. في مسلسلات بس تابعتها عشان فنانين معينين، ومسلسل رجل واحد لا يكفي. يعني في عدة مسلسلات ده. المهم تقييم رمضان، أنا حدي أفضل 10 مسلسلات. أنا في رأيي الشخصي، يعني أنا حديكم أفضل 10 مسلسلات بالترتيب من واحد. المسلسل الأول أشغال شاقة، الثاني الحشاشين، الثالث جودر، الرابع العتاولة، الخامس اديه لمده، الخامس نديه لمنه كوبرا اديه الخامس. السادس صيد العقارب. السابع عتبات البهجة. الثامن لانش بوكس. التاسع تل الراهب. العاشر بدي مسلسل صدفة، هو العاشر. ده في رأيي الشخصي أنا.